فليحيا السطح. تبا للابار وسحقا للحكومات العميقة. ما يعجبني العطر مال السنادين وما اشتم ورد مو بالحديقة. نعم. الكتل والنهب والدم نفسه موجود من 2003 لهالدقيقة. وخاف احكي ويحسبون على ذولاك وهذوك وذولا من نفس السليقة. الكتل نفس الكتل ما تختلف شيء، الكتل نفس الكتل ما يختلف شيء، الكتل نفس الكتل ما يختلف شيء، ولكن تختلف بس الطريقة، الوتر نفسه، التغير باللي يعزفون وإلا باللحن نفس الموسيقى. والله صحيح. بشرفكم صاير زارع لي بستان وابن جيراني يشتم برحيقة، وأكثرهم للحق كارهون، يكرهون لأن احنا الحقيقة.